السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اموركم بخير؟ ان شاء الله تكونوا كلكم بخير وعلى خير في احسن الاحوال. اليوم فيديو جديد، نهار جديد. صراحة اليوم فيديو من الطبيعه. والله الا احسن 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 حاجة هي الطبيعه، والبرازيل راه بلا ما نهضروا عليها بالنسبة للطبيعه. اليوم اختكم خرجنا بيكنيك باش نتغداو هنايا في وسط الخضوره وفي وسط الجمال، في وسط. المهم نصور معكم المهم نصور معكم هاد البلايص اللي مشينا ليها، و المهم نصور معكم كاع هاد البلايص اللي غنمشيو ليها. المهم كما قلت لكم خرجنا نديرو بيكنيك، غنديرو غدا. هذيك المرة درنا goûter، هاد المرة غنديرو غدا. المهم ها هو الغدا اللي غنديرو اللي هو الشوا. غنديرو الشوا المغربي، راه فيه العطريه، فيه كلشي. الدراري كيلعبوا. المهم كما قلت لكم راه جبنا كلشي، من الطبلة، من الكلاس، من كلشي. المهم دابا انا غادي نبداو باش نشعلوا العافيه. المهم اليوم الجو زوين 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 ديال بصح، الله يتا واعر. كما قلت لكم غنشعلوا العافيه، نوجدوا شلاضه. تكورة. تكورة غادي ليها، نوجدوا شلاضه. غادي نبداو بديت هادشي تقطع في الدار هنا، غادي غير نعمر. اه، خليها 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 تلعب. وصافي. المهم خليكم معايا حتى الاخر. صافي. المهم الدراري دابا انا بديت في شوي، بديت نعمر في القطبان. عرفتي الصراحة الشوا ديال برا ماشي هو ديال الدار. ديال برا راه شي حاجه. قلت لكم جايبين كلشي. المهم نشارك معكم اليوم كلشي ان شاء الله. حتى الجو الصراحة كيلعب دور، وبالنسبة للخضوره بلا ما نهضروا عليها. تم زهره، فين هو الماء؟ ها هو الماء. شنو الماء؟ الماء عادي نتوضا. هذا هز من هذا. ها ندير هذا. الاخر بارد. فين؟ قلت لك الاخر اللي بقى بارد، هذا عادي. اه لا لا، داك خلاه ديال الصغير، ها هو هذا مزيان. حتى البنات غنسالي الشوا ونوري لكم البلاصة كي دايرة. صراحة واعرة، ياك مهدي؟ فين؟ هنا؟ هنايا واعر واعر. ماشي واعر. شوفوا شوفوا هنايا، شوفوا، غادي نحيد، شوفوا. كاين لا لا. صراحة راه واعره. دابا قلت لكم نوري لكم البلاصة فين جينا. راه اختارينا، راه من الصباح وحنا شحال من الصباح تندورو. خرجنا من 9 الصباح دابا. من 9 دابا راه الوحده. يلا صراحة غادي نمشيو نتمنظروا، ويلاه سميتو، يلا لقينا بلاصة واعره، ولكن راه خدينا الوقت الصراحه. كما قلت لكم شوفوا البنات الطبيعة كي دايرة. انا علقوا لي غير على هاد البلاصة. قلت لكم غنسالي وغادي نوري لكم الدراري بعدا فين كيلعبوا، غنفرشين كلشي راه بحال كاين في الدار، والبلاصه اللي كاينه فيها. هادشي دابا تشعل العافية ياك؟ لا لا، نمشي نتوضا. تتوضا واش تشعل العافية معاك؟ العافيه. ونصور معكم العافيه. نصلي الظهر ودنا عندنا الظهر. انتم البنات شوفوا البلاصة فين جينا لها كي دايرة، نوري لكم كلشي. صراحة بلاصة واعرة، شوفوا الخضوره. المهم هنايا فين حطينا المسائل ديالنا، الزربيه، الدراري. المهم ها هو الشوا ديالنا. المهم انا عمرت هادو هنايا، شلاضه هنا، الخبز، البطبوط. المهم اتاي غنقادوه دابا، مازال ما قديتوش. المهم البنات المهم انا جيت حطيت كلشي هنايا، غادي نستفو، نبدا نطيب حيت صافي جانا الجوع ديال بصح. قلت لكم راه خارجين من الصباح، ونستف كل حاجة. صراحة بلاصة واعرة، ماشي مع الجو. قلت لكم الجو زوين، الجو زوين بزاف. المهم البنات دابا راه العافية راه بدات تتشعل. انا كندير شلاضه دابا، ياك جبنا كلشي. مهدي دابا غادي نتايا قطبان ياك؟ لا تشد العافية مزيان. مازال ما شداتش مزيان. مزيان. حيت العافية مبعدينا شوية، حيت هاد البلاصة زوينة يعني ما بغيناش نشعلو فيها العافية. انا نوريكم بلاصة فين نشعل العافية. مؤيد تيلعب، مؤيد. غير كنا كنتفقوا شي ما كانش الثقة. هي بالضبط صعيبة صعيبه. Confiança brasiliana. Brasília. لا برازيليا. برازيليه هذه. ثاني. المهم البنات دابا جلسنا، سالينا روين الطرا داكشي بقى تما تجمعوا. طبعا درت القهوه، قلت لميدوش واش قهوة ولا اتاي، قال ديري قهوة احسن. طيب. ها مدي حيد عليك. المهم البنات دابا كيما تقول لك فاش تشبع الكرش يقول راس غني. غندير بحال شوف، غندير راسي بحال طيح ليها. يلاه مؤيد حيد لك ولا حيد لك ولا اجي حيد. أوه! المهم دابا راه قال لي مؤيد، قال لي جيب لي يلا نلعبوا كره. يلاه اجي حيد. آه! واو واو واو. مؤيد مؤيد اش هادشي عندك؟ شوف بعدي، شوف بعدي بلاصة. شوف البنات الحواله يلا جاو، شوف البلاصة فين جالسين، جاو الحواله حيت راه الخلاله شفتوها. يلا عطية عطية لعب عطية، ورينا ورينا مؤيدين. حيد عليه حيد عليه. شوف. برافو. باين ندوز نلعب معاكم عرفتي الشمس. يلا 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 مؤيد، يلا يلا يلا. هيا البنات البلاصة اللي كنا اللي جالسين فيها صراحة والله لا بلاصة زوينة بزاف. يلا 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 يلا، برافو برافو. يلا عيشي مهدي صافي شبع بزاف كليتي. مؤيد دير شي حركة. حاجة مهدي، مهدي كنا حيدتي لي الجاكيت عرفتي قبيه، كاين البرد كاين الصهد. ديري عاوتاني على القبيه، غنحيد لك القبيه زدت بحال باباي. يلاه حيدي. هاد البلاصة واعرة ياك مهدي؟ والله صراحة والله هاد البلاصة طحنا عليها، مرة اخرى نجيو ليها مرة اخرى. رونالدو هو التافهين رونالدو. يلا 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 بيدل مؤيد، يا بيدل. سير تلعب بايا سير. تيموت على الكره. يلا يلا يلا. يلا سير سير سير. يلا سير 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 سير. يلا عرفتي شنو يدير؟ ويضربها برجليه الفوق زعما. لا ماشي باليد، لا بالرجل، برجليك رجليك رجليك مؤيد. يلا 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 يلا. لا يلا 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 يلا. وي وي. اوه صافي البنات دابا حنا تنجمعوا باش نمشيو. يلا شدوا الطريق. صافي حنا نجمعوا دابا الروينه. المهم البنات دابا سمعوا الواد. المهم دابا جينا هنايا لواحد الواد، صراحة ما كرهناش نعوم ولكن كيجر. غنغرقوا زعما حنايا هاني، ولكن الدراري تيجر كيجر. ها نتوما شوفوا، لكن صراحة واحد المنظر واعر. انا وريتكم هنايا هذيك القنطرة، عرفتي راه هبطنا من الهي. شوفوا شوفوا الغابة والواد، صراحة زوين ونقي، شو بارد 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 ديال بصح. شوف مهدي مهدي ما كان الدراري دابا لا هي كاش على القنطرة. قنطرة صغيرة، الا كانت الطوموبيل جاية الطوموبيل غادية ما يدخلوش بجوج. المهم هذيك البلاصة اللي هي زوينة غادي نمشيو لها، راه ليها هي بلاصة واعرة. المهم جينا من هنايا شي واحد السكيت. عجبني هذا المنظر صراحة. شوف الشجر حتى واصل. واو شوف كيفاش شو الطريق هنا، شفتو عجبني والله. شي سكيت ال calme calme calme، كتسمع والو، كدا يخرج لنا شي سبع. كيعجبني صراحة المنظر، انت شوفوا عجبني بزاف. المهم حنا غاديين مع الطريق وحنا نوقفوا. دابا جايين لواحد المدينة نزلنا فيها، عجبتني الكنيسة ديالهم قلت نصور معكم. نبقى نصور معكم الكنيسة ديال البرازيل. هذه امنا مريم. صراحة عجبتني، هادشي عجبوني الكنيسة ديالهم غير بالشكل هكا. مدينة صغيرة ماشي كبيرة لكن زوينة، بنت الادار فيها صراحة الجو زوين. ما بعيدش بزاف من ديك البلاصة فين كنا تناك، فين كلينا البلاصة ديال الطبيعة، ما بعيدش بزاف. كبيرة صراحة، عجبتني الكنيسة ديالهم. هاد المدينة أول مرة غادي نجي لها، ما عمري جيت لها الصراحة. المهم البنات ان شاء الله غنكمل معكم الفيديو من هنايا، وكنتمنى يكون عجبكم هذا الفيديو وتكونوا تمنظرتوا معايا حتى نتوما بالخضوره. المهم نخلي الفيديو هنا، الى عجبكم ما تنساوش like و commentaire زوين. السلام عليكم.